من بعد أحمد البناني الذيبي والبرغوثي وزيد أم الخير العيساوي لندلس المثلوثي شهد الأبيض بشير عبد العظيم في شعر أبيد وعظيم كيف يجرح ويداوي كني كيفك عالشعر نسيم الزيداني السعداوي كاتب شعر على مهرس كاتب شعر على مهرس لا فيها ساس ولا راس فارغ ما يكسب احساس لا لون ولا ريحة كيف اللي هرب له بالفاس قعد في الدشرة فضيحة ليك الرحمة يا بناني ليك الرحمة يا بناني كانك حيرك تعاني من شعر سعد الزيداني تموت برشا مرات خليني شادد لساني على هذا الظلات خليك انت اسمع الزين خليك انت اسمع الزين تعدي طول العمر حزين ماسط يشعر ورزين ني بلدي من البريمة عمره لا ذاق التاجين ياكل مع البهيمة زيد يحكي على اللزنيخة يزيد يحكي على اللزنيخة وسي عبد الستار وكيفاش يعيشوا في شيخ مسكر باب الدار والشكوى عاملة رخريخة ولا يمشوا للعطار حتى مجشور البتيخة يطيروا كل بخار وكي يحكي على سيدو الأسرم غادي وني ولي يخرم خليني في لحمي نفرم ونرجع للدخان أراه هبلني هاللفرم يوميا شكرا لفرم